ودي استعمله والله، وان شاء الله بستعملها قريبا. في واحدة ببالي. حكم قضائي بحبس فجر السعيد 3 سنوات أهانت حاكم الكويت. راح يجيها رد غير لائق، غير لائق. لا بهف منه فيه. أحدث خبر سجن الإعلامية الكويتية فجر السعيد ضجة واسعة على منصات التواصل الاجتماعي، الأمر الذي دفع المتابعين للتساؤل عن سبب قرار محكمة الجنايات بحبسها هذه المدة. وفي التفاصيل فقد انتشر خبر الحبس كالنار في الهشيم استجابة لشكوى مقدمة من أحد النشطاء المعروفين ضدها. كنا قبل مرتشين على عود، والعود عود رحمة الله عليه، كان قادر انه يحل كل المشاكل. اليوم ماكو احد. وأعلنت محكمة الجنايات صدور حكم ضد فجر السعيد تلبية لشكوى مقدمة من الناشط الكويتي عبد الله فيروز، الذي راح يحتفل بهذا الحكم عبر تويتر قائلا: صدر اليوم الحكم في البلاغ المقدم ضد فجر السعيد بالحبس 3 سنوات مع وقف النفاذ وتعهد بحسن السير والسلوك بتهمة العيب في الذات الأميرية. ويرجع سبب سجن فجر السعيد الإعلامية الكويتية الشهيرة إلى بداية شهر يوليو 2022، حين كتبت تغريدة على حسابها الشخصي على تويتر قالت فيها: لم نتعود أن نقول في الكويت لحكامنا الله يحفظهم إلا سمعا وطاعة، لكن الخطاب الأخير حمل كما من التنازلات، إن قبلوها هم فنحن لا نقبلها وسنقاومها بكل طاقتنا. وكانت فجر قد أوضحت بأنها اتخذت قرارا بإغلاق قناة سكوب بعد 12 عاما من البث، وفي يونيو من نفس العام أقدمت على إغلاق حسابها على تويتر بشكل مفاجئ، والذي يتضمن أكثر من 500,000 متابع.